شوف المخزن يستعمل جميع الطبقات وجميع الاطياف. والحاجة اللي مليحة في العياشه، même راهم على باطل متفاهمين، يستعملوا رجل الدين، يستعملوا الراقصات، يستعملوا المغنيين، الفنانين، الممثلين، الطلبه، اشباه الصحفيين، المهابل، وكاع عندهم دايين فكرة باللي راهم يشنوا حرب اعلامية على الجزائر وحرب سيبرانيه على الجزائر. هذه متفقين عليها، حافظين الكود، بلا ما واحد ينوض يشوش على واحد، كاع فاهمين الكود هذا. يعني كما نقولوا حنايا رجل دين في المروك، بصح jamais سمعته يهضر على التوحيد ولا يهضر على السنة ولا يهضر على الفرض ولا يهضر على كاش حاجه، والو. هاوك عيد الاضحى ما هضرش عليه، التطبيع ما هضرش عليه، الديانة الابراهاميه ما يهضرش عليها. يجيو اليهود دايرين الرالي في المروك ما يهضرش. هذا كان يرقي، يدير الرقية بالحركات الاكروباتيه ويرقي غير les mineurs. هو شغل ما عندهش شهادة تاع الجنون الكبار، يرقي غير les mineurs، القاصرات. عنده مدامته ولا مرته غير صغيره، يقولوا لها حنان. هذا كان يفتي في التمور الجزائرية وشارك في هذيك الحملة تاع اين تبون هذا. والبارح دار فيديو على الفريق الوطني الجزائري. يا imaginez، هذا يقول لك انا رجل دين وعاود ماشي يتكلم على البالو وما يتكلمش عليها بواحد الطريقة رياضيه، بهذيك الفتنة تاع المخزن وهذاك الطرح المخزني. حاجة اللي عجبتني، ما كانش مروكي ينتقده ولا يقول لها ودي لا انت رجل دين، انت يهضر لنا على الدين، انت normalement تهضر لنا على التطبيع، انت normalement تهضر لنا على عيد الاضحى. كاع متفقين على الباطل، كاع متفقين على الباطل، متعاونين. حرب اعلامية على الجزائر، اللي رافد بالا رافد، اللي رافد فاس رافد، وكاع مشتركين فيها، الفنانين، المغنيين، المهابل، الطلبة اللي بعقلهم، الخماج، الراقصات، الوزراء. تصيب وزير ممثل دولة، ممثل المملكة، هذاك عمر حمار كما يقولوا له عمر هلال، يتعدى على الراية نتاع الجزائر وما كانش الانتقاد، ويزيدوا يكامونفليو اللعب على بعضياتهم. هذاك عمر هلال نهار اللي تعدى على الراية الوطنية نتاعنا، ناضوا المراركه مشي تهجموا عليه ولا يقولوا له مشي من حقك، هذا عمل صبياني، انت راك تمثل المملكة ديال 12 قرن. يغطيو عليه، قال لك لا، مشى يتصور مع العلام تاع الجزائر في وجهك، يكذبك في وجهك. دروك هما خاسرين، ربحوا البالو اليوم، ربحوا partie بالغش، ينوضوا normal وجههم صحيح، دابا فزنا، دابا من واليد في اليد على الباطل، وربي ينصرهم. اليهود علاش راهم دايرين فينا ال tir؟ اليهود علاش راهم دايرين في المسلمين ال tir؟ خاطرش اليهود راهم يمارسوا الديانة نتاعهم اللي هي الظلم والحقره وهادي، ودايرين العدل بيناتهم، وحنا المسلمين والعرب منبطحين. يجي هنايا واحد 70 عام هو ساكت، نهار اللي يحل فمه تبان له يدير فيديو هكا باش يطلع l'explore، يدخل فيك direct، زعما شغل بطل قومي، راك فاهم؟ عمر الفاروق هو عمر الحق، هو يقول الحقيقة. هو شغل قراها في الابتدائي من كان صغير، تاع قولي الحق ولو كان مرا. ها هو لحيته قد المكونسه، لعبها رجل دين، ما يتكلم لك على توحيد، ما يتكلم لك على السنه، ما يتكلم لك على فرض، ما والو. الجزائر، التمور الجزائرية يفتي لك فيها، اين تبون، هذا شيء يعرف. والبارح زاد تهجمت على الفريق الوطني الجزائري ويقول لك انا رجل دين. ما شفتش واحد مروكي تهجم عليه، ما شفتش واحد مروكي انتقده، قالوا دين لان على الشيطان، انت يا رجل دين، انت يا هضرنا على الدين، علمنا التوحيد، حكي لنا على عيد الاضحى اللي قلعه لنا محمد السادس.